عن الله الخالق. احنا مين حكينا نعبد يا الياس؟ طيب ألمع، مين خلق لك شعراتك؟ طيب بيسان، مين خلقك انت كإنسان؟ الله. أحمد، انت مين بتعبد؟ مين بنعبد احنا يا جنى؟ طيب يلا يا رافت احكي لي مين خلق ايديك؟ ممتاز. يلا يا اياد، مين خلق لنا السماء؟ طيب يلا يا احمد، مين خلق لك رجليك؟ طيب احنا شو بدنا نحكي يا يوسف؟ لانه الله خلقنا في احسن صورة وتقويم، شو بدنا نحكي؟ الحمد لله. ممتاز. عبد الرحمن، مين خلق لك عيونك؟ الله. ممتاز. طيب شوفي لي يا دلع، انت انفك لشو تستخدمي؟ عشان شو؟ عشان نشم فيه. طب مين خلقك يا دلع؟ مين خلقنا يا عنود؟ طيب الله شو خلق؟ ايش الله خلق؟ الشجر. ممتاز. شو خلق لنا؟ احسنتي. يلا يا ياسمين احكي لي مين خلق لك ايديكي هدول الحلوين؟ مين خلقهم؟ الله. يلا يا تاج، مين خلق لنا البحر؟ مين اللي خلق البحر؟ الله. احسنتي، علي صوتك. يلا يا تسنيم احكي لي مين خلق لك ايديكي؟ احنا شو لازم نشكر الله؟ كيف نشكره نحمده؟ كيف يا جوليا شو نحكي؟ الحمد لله. احمد محمد، مين خلق لك رجليك عشان تمشي فيها؟